سلام سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي عروض يوم الثلاثاء 25 نوفمبر 2025. وقبل ما نبدا la vidéo، الا كنتي اول مرة كتشوفني ما تنساش تخلي لي abonné و like و commentaire وتلتحق بيا في انستغرام، تيك توك وحتى الفيسبوك بنفس السمية بطبيعة الحال، with لبنى، مع لبنى. واول حاجة غنبداو بها هما هاد التريكويات هادو ديال القطن من la marque ديال Comfort Family ديال البنيتات الصغار. الثمن ديالهم 42 90 سنتيم، وجايبين حتى الكولونات ديالهم حتى هما بالثمن ديال 42 درهم فاصلة 90 سنتيم، وراهم 96% قطن. يعني صراحة الجودة ديالهم واعرة مقارنة مع الثمن ديالهم. وكاينين حتى هادو اللي كيجيو 47.5% coton، هادو ديال النساء الكبار، donc الثمن ديالهم داير 59 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكيف ما كتشوفوا كاينين حتى ديال الرجال اللي حتى هما 47.5% coton، كيجيو بهذا اللون ال gris والثمن ديالهم 42 درهم فاصلة 90 سنتيم. وبنفس الثمن جايبين حتى التريكويات الفوقانيين، غير هما راهم سالاو، بقاو غير الكولونات كما كتشوفوا. وصراحة ال qualité ديالهم حتى هما زوينة مقارنة مع الثمن ديالهم. وكاينين كذلك هاد التقاشر ديال الدراري الصغار اللي جايبينهم بالوان مختلفه، فيهم الاحمر وفيهم البيض، بالثمن ديال 10 درهم فاصلة 90 سنتيم. صراحة كاينين بزاف ديال العروض، بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوهم. وكما كتشوفوا جايبين هذا ال pack هذا اللي فيه مجموعة ديال ثلاثة جوارب بالثمن ديال 69 درهم فاصلة 90 سنتيم، فيهم القصار وفيهم حتى الطوال بثمن اخر، انا غادي نوريهم لكم، بقاو معايا. كما كتشوفوا هذا النوع الاخر اللي داير 13 درهم فاصلة 90 سنتيم، كيجي بجوج ديال الالوان، فيهم الاحمر وفيهم البيض. وكاينين هاد الطوال اللي قلت لكم حتى هما كيكونوا فيهم ثلاثة بالثمن ديال 69 درهم فاصلة 90 سنتيم. وصراحة بلا ما نهضروا على الجودة، وحتى la marque راها معروفه. وما تنساوش تخليو لي في les commentaires كي كيجيوكم الاثمنه مقارنة مع الجوده. كيف ما كتشوفوا كيجيو بالوان مختلفه، فيهم الكحل وفيهم البيض وكاين حتى ال gris، غير ال gris هنايا لقيتو سالا، داكشي علاش ما صورتوش لكم. خليو لي في les commentaires واش كيف ما قلت لكم الثمن والجودة مناسبين. كيف ما كتشوفوا هادو الطوال راه كنحاول نوريهم لكم بحال راكم شايفينهم بعينكم ومشيتوا لبيم وشفتوهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا ديال المزيل العرق، كما كتشوفوا كيجي بجوج ديال الانواع، كيجي داك الخضر ومعاه الاحمر، وكاين داك ال rose معاه الابيض. هاد ال pack هذا خاص بالرجال والثمن ديالو 26 درهم فاصلة 90 سنتيم بجوج بيهم. وكاين مازال الليبات كذلك غندوزو نهضروا عليهم، كاين ديال البنيتات الصغار الثمن ديالهم 19 درهم فاصلة 90 سنتيم، وجايبين حتى الليبات القصار والطوال كما كتشوفوا. كاينين هادو اللي كيبينوا اللون ديال اللحم، الثمن ديال 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين حتى هاد النوع هذا كذلك بنفس الثمن ديال 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. صراحة كاينين الاختيارات بزاف. وكاينين حتى هادو بالثمن ديال 15 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاينين حتى الليبات الكحل هادو اللي معروفين، والثمن ديالهم فقط داير 5 درهم فاصلة 90 سنتيم، يعني رخاص مقارنة مع الجودة ديالهم. وكاينين هاد الليبات هادو كذلك الطوال نفس الثمن حتى هما 5 درهم فاصلة 90 سنتيم. صراحة مقارنة مع الجودة ديالهم راه الثمن مناسب كيبان لي. ما تنساوش خليو لي في les commentaires. ودابا غندوزو لهاد les capsules اللي عاد جابو جداد، كل وحده فيها 10 ديال les capsules، كيجيو بثلاثة ديال النكهات مختلفه، فيها l'orange، فيها ال rose، وفيها داك البيض، بالثمن ديال 32 درهم فاصلة 90 سنتيم. وهذا كانوا سولوني عليه البنات بزاف بزاف، كيقولوا لي ورينا شي produit كنمسحوا به الخشب، راه جابوه حاليا في بيم بالثمن ديال 11 درهم فاصلة 90 سنتيم. وجايبين هذه كذلك بالنكهه ديال ال fraise اللي فيها 300 غرام عفوا، بالثمن ديال 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاينه هذه ديال الكراميل اللي بالثمن ديال 21 درهم فاصلة 90 سنتيم. ودابا غندوزو لهاد الكريم هذه اللي كيصاوبوا بها شوكولاتة دبي، حتى هي راه متوفرة في بيم، كاينه بالنكهه ديال ال pistache بالثمن ديال 63 درهم فاصلة 90 سنتيم، كانوا بزاف كيسولوا عليها ودابا راها حاليا متوفرة في بيم. وكاين هاد الشاي هذا كذلك ديال التنحيف اللي كانوا سولوا عليه حتى هما البنات، حيت فاش كندير live راه كيسولوني عليه، داكشي باش الثمن ديال 16 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاين هاد ال pack هذا ديال ماجيكس، جوج ديال les produits ديال الغسيل ديال الحوايج بالثمن ديال 16 درهم فاصلة 90، بطبيعة الحال ديال الماكينة اوتوماتيك. وكاين هاد بيروكس سوفت بالثمن ديال 27 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكذلك جايبين هاد الفوطات هادو ديال الكوزينة، صراحة ال qualité ديالهم زوينة وحتى الثمن مناسب. هاد ال pack كيجيو فيه ثلاثة بالثمن ديال 11 درهم فاصلة 90 سنتيم. وكاينين حتى هاد المنشافات هادو ديال المواعن باش كنغسلوا المواعن، كيجيو بالوان مختلفة. هنا كاين عندنا داك الصفيفر ال rose بالثمن ديال 4 درهم فاصلة 50 سنتيم اللي هي 50 ريال. وكاينه حتى هاد la crème هادي اللي جابو جديدة ديال دولتشيتو بالثمن ديال 21 درهم فاصلة 90 سنتيم. ما تنساوش خليو لي في les commentaires كي كيجيوكم الاثمنه، كيف كنقول لكم ديما، مقارنة بطبيعة الحال مع الجوده. وكاين كذلك هذا المناديل، هذا المنديل اللي فيه كيلو من la marque بلوم بالثمن ديال 29 درهم فاصلة 90 سنتيم. وقولوا لي كيف جاوكم العروض ديال بيم لهاد الثلاث هذا، وتسناو الفيديو ديال العروض ديال المكياج. وما تنساوش تخليو لي like و commentaire وتبارطاجيو الفيديو وتلتحقوا بيا في فيسبوك، انستغرام، كذلك التيك توك. والسلام عليكم.